ليكو كيف تحت العين. اليوم بدنا نجرب منتجات جديدة من فلورمار وكثير متحمسة أجربها معكم. رح أبلش في ال bronzer stick جديد، خاصة درجة 02، أكثر درجة بحبها. فلورمار جددوا الفورمولا تاعت ال bronzer وال contour stick ومتحمسة أشوف. okay، اوه صار كريمي أكثر. wow، كان كريمي من قبل بس إسا صار كريمي أكثر. بدمجه على الأنف وكثير سهل للدمج، حتى اللون متغير، صاير اللون هيك perfect أكثر. رح استعمل powder ال banana، كمان عملوا عليها تغيير بسيط بس مبينة بتجنن. بودرة ال banana تحت العين كثير بتفتح العين، كنت انتبهوا إذا انتو بشرتكم بيضة كثير كثير كثير، لا مش رح تعمل هيك. بودرة فلورمر هاي بتسطل، بتقيم كل اللمعة من الوجه، بتعمل الوجه flawless. رح انتقل لل baked powder، هاي بالنسبة إلي finishing powder اللي بتحطوها آخر خطوة، وليكو الفرق، بتعمل تفتيح أكثر، بتعمل سموث أكثر، حتى إذا كان في جورة بتخفيها. oh my God. واكثر منتجين بيخلصوا عندي في فلورمر واكثر منتجين بجددهن هن ال eyeliner tush وال eyeliner gel. ال eyeliner البني بهبل وكثير ببرز العيون البنية، طلعوا محلاه. ال eyeliner gel فيه الفرشاية ال perfect، باخذ نتفة او بعمل زاوية العين، بتقدروا طبعا تستعملوه ككحول، وليكو قديش perfect. وهذا هو ال look، وليكو كيف تحت العين perfect.